السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. بنات، جينا باش نختاروا كي كنقولوا ليها داك كي كنقولوا ليها داكشي ديال السناك، ماشي سناك اللي كيكون يعني داكشي شيبس وداكشي. علاش؟ لانه درنا قرعه على قبل راس العام، يعني درنا plan كاملين ان شاء الله غادي نتجمعوا كاملين حنا وصحابنا، ودرنا قرعه باللي كل واحد اللون غادي يختار اللون، يعني بالقرعة اللون اللي كيجي فيك غادي تلبسو وغادي تختار تشري داكشي اللي كي مشروبات، شيبس، شوكولاته وداكشي في اللون اللي جا فيك. يعني اللبس وداكشي اللي غتجيب غيكون في اللون اللي جا فيك. وبحال اللي عندهم الدراري، احمد هو وروزكار وانا وكيفاش درنا بحال هكا. فداك الشيء علاش جينا هنايا، حيت انا كاين احتمالية نلقاو داكشي اللي بغينا. فاحمد الزرق وانا حيره ما بين الليموني وما بين الصفر، حيت من بعد مني جات فينا قرعه جا فيا الصفر، ولكن الليموني مني ما جا حتى واحد قلت نلقى بيناتهم، يعني واش عندي ما نلبس في الليموني وفي الصفر ولا لا، واش غنقدر نلقى داكشي في الصفر ولا لا. المهم انا غنشوف على حسب، ندخل ونشوف اللون، حيت نلبس انا وكيفاش ما عنده الصفر ولكن عنده الليموني. فالمهم يلا ندخلوا نشوفوا مع بعضياتنا اين لون. اوه لقينا الفريز، الفريز نادرا ما كنلقاوه. ها هي الشيبس في الالوان، الازرق ليهم وانا ناخذ الليموني والصفار ونشوفوا. هاك هنا دايرين فيها تخفيض. Turuncu duruyor da, değil mi? Evet. Ara limoni مشروب في الليموني. Bakayım. Evet turuncu. يلا احمد غيقلب دابا على الاحمر، على الازرق. Nerede? ها هو غياخد هذا الازرق. Bu bir litrelik yok mu? Kalem de bitti. Bitmiş mi? Evden alırız. المشروبات خديناهم وخدينا شيبس في الالوان ديالنا. Bu gerek yok. Aldı. Sen bunu ben خدينا هذه، انا هذه ليمونيه واحمد زرقاء. غنعاودو نرجعوهم Bunu tut. حيت خدينا هادو، قال لي حيت خدينا هادو. وبصح ويلي ناخذ جوج مرات. البنات اي بلاتي نشعل الضو. شفتوا لا اختي شي حاجة مغاير هنا. المهم نوريكم ها نتوما. عرفتي شنو، نجبدهم نحطهم ونوريهم لكم. ها انتم البنات. يا اختي كيبان داكشي ما عرفت شنو شرينا، كيسحب ليا الساعة ملي جيت ما لقيت ما شرينا والو، ما شرينا والو، كيبان زعما تمسخ داكشي. المهم هادو ديالي، هذا البنات ماشي مشروب، هذا ديال التنظيف. شفتوا كيفاش داير التنظيف ديال الميكروبات وداكشي، كيصلح لكلشي، يعني antibactérie. انا هذا غندي معايا على قبل الضحك، يعني باش نضحك به شوية، باش نضحككم شوية، يعني comique. واحمد غادي يدي الزرق ديال الطوموبيل، داك اللي كيفز الماء ديال الطوموبيل، ال antifreeze حنا كنقولوا ليه، ولا اش كنقولوا ليه، باش كيمسحوا الطوموبيل، داك الماء اللي كنديروا في الطوموبيل باش كيمسح الزاج ديال الطوموبيل الزرق، هو غادي يدي وانا غندي هذا باش نضحكوا به شوية. المهم في المشروب لقيت هذا بال fraise و framboise وداك الشيء، واللون ديالو هكا ليموني، الشيبس. الليموني، كيك في الليموني، وهذا البيمو هذا في الليموني، وهاد اللعيبة هذه في الليموني. واحمد حتى هو هاد اللعيبة هذه بحالها الزرق، بيمو في الزرق، كيك في الزرق، ومشروب وتا هو هكا شيبس في الزرق. المشروبات فاش خدا هو هذا، ولكن هذا راه غير ما بال énergie، يعني ما بال سميتو. فقلت لي ما لقيتيش خذ هكا يعني عصير زرق. يعني انا خديت لها الزرق وكان غيديها هذا. قلت لي ويلي شكون غيشرب هذا؟ قال لي نشربو انا الصقع. خدينا هكا عصير. وكاين حتى واحد اللعيبة سميتو مافي، اصلا كاين واحد المشروب بحال هكا فيه ليترو سميتو مافي، ولكن كاين في market واحد اخر ما لقيناش في ميغروس، بان لي يا اما في بيم يا اما في 101. شتو صراحة داكشي قليل ولا انا بان لي شي حاجة كثيرة يصحاب لي. المهم بلاتي انا نوريكم فين نديروهم، شنو خدينا اليوم. بنات فين غنديروهم؟ غنديروهم هنا. شوفوا خدينا هاد اللعيبات هادو اللي لقيناهم رخاص، باش تاخدي ما لقيتش اصلا الشباكي ديال البلاستيك، ما لقينا فيهم حتى شي حاجة في الليموني ولا الزرق، و الصراحة ما لقينا لا اللون لا والو. وهادو بانوا لي رخاصين، هادو مناسبين وشفافين باش يبينوا داكشي. بلاتي انا ندخل هادشي وسط منه ونشوفوا كيفاش ديتي. البنات كيفاش جاو بحال السليله، ما عاد جاوني كبارين ولكن المهم جاو مزيانين بحال هكا، تهزيهم بحال هكا. صافي هادو غادي نغبرهم في البلاكار. وهذا النهار ديال راس العام، هنا بديت كنوجد في الكيك، حيت كل واحد كان عنده شنو خصو يوجد. انا كنت غنوجد الكيك وتشي كفته، وكل واحد شنو غادي يدير اتفقنا. هنا عندي شكلاط حبيبات، واحد ديال الكراميل واحد ابيض. سخنت هكا القشده، وهذيك العلبة ديال القشده نص هكا سخنتها كاملة وقسمتها على جوج نصوصه، نص درت فيه داك الشكلاط ودرت فيه الشكلاط الاخر ديال الكراميل وحطيته باش يذوب. ومن بعد مني غادي يذوب غادي نعاود نزيد عليه واحد شوية ديال الكريمة باردة. انا بغيت ندير بحال واحد الصوص اللي غادي نديرها من الكيك من الداخل ومن على برا باش تعطيني مذاق هكا، ونكون هكا حضرت صوص ديال الشوكولا بهاد الطريقة. صافي غادي نحطهم على جانب وغادي ندوز باش نحضر الكريمة. الكريمة عندي كريمة بالانواع، عندي السائلة وعندي الغبرة، فغادي نجرب ونشوف اين وحده غادي تصلح ليا واين وحده غادي تخدم ليا. حيت عندي كريمة سائله ولكن بلا سكر. بالنسبة للكريمه البنات غنستعمل هاد الكريمة باستا اللي كتكون على شكل غبرة باش تزيد تجمع ليا الكريمة. وعندي هاد الكريمة السائلة كما شفتوا لتر، نص لترو يعني ترو نص كما شفتوا. وعندي هاد ال gelée هذا ديال الكراميل، هو كيكون على شكل gelée، من بعد كتشديه كديريه في شي طبق وكتسخنيه وكيطلق. انا ما غاديش نطلقو حيت باغاه بارد، بغيت ندير كريمة تكون بنكهه الكراميل شوية، كتجي الصراحة زوينة. يلا نبداو على بركة الله. نخويو هاد الكريمة، غنبدا بشوية بشوية. ها نتوما غادي نخوي هاد الكريمة هي الاولى، وغادي نحاول نخفقها بوحديتها ونشوف النتيجة، لانه بغيت نجرب اول مرة غادي نخدم بهاد الكريمة هادي كشي حاجة حلوة، لانه مني قريت ما لقيتش فيها الحلاوة. اذا كنخدم بها حتى الحلو المالح، خدمت بها يعني درت بها حتى المالح، فبغيت نجربها واش غادي تخفق مزيان كيف ما بغيت ولا لا، باش ما نضيعش هاد سميتو الاخر هكا. فغنجرب هذه هي الاولى. درت الكريمة البنات، ولكن مع الاسف غادي تجيني كريمة سائله بزاف، ما غاديش تجمع وتجيني قشده هكا مجموعة. فداك الشيء علاش غادي نغير، يعني كما قلت لكم انا غادي نجربها على اساس الا جاتني crème chantilly مجموعة، الا ما جاتنيش غادي ندير طريقتي. فهنايا طلقتها مزيان حتى ضاعفت الكمية ديالها، ومن بعد غادي نزيد عليها القشده، ال crème chantilly غبرة. هنا عندي هاد الكراميل هذا اللي وريتكم هكا كيكون هكا، كنسخنو باش كندوبو وباش كيطلق هكا كيولي سائل. ندير البنات جيلاتين اللي غطستها في الماء، غنديرها في هاد ال gelée وغادي ندوبها مزيان باش نضيف ونخليه حتى يبرد شوية ونضيفها على الكريمة. يعني الكريمة من بعد ما بقات سائله ماشي ديال الحلويات، غنضطر نستعمل الجيلاتين. كيتستعمل حتى gelée من الفوق، يعني كنديروه بحال هكا في الكيك من الفوق كما شفتوا. هنا البنات كنت شفت انه ال crème chantilly غبرة ما غاديش تقدني، ف demandيت عليها من ميغروس. هنايا كما شفتوا درت طلبية عليها من ميغروس من الماركت وصافي، وصلتني في ظرف تقريبا واحد 20 دقيقه. هنا صافي غادي نزيد crème chantilly غبره، غادي نزيد على ديك ال 500 مليلتر ديال الكريمة السائله، وغادي نزيد بشوية بشوية داك الصوص ديال الكراميل اللي كنخليها حتى كتبرد. الا درت عليها سخونة غادي تهبط ليا الكريمه. وصافي وغادي نخلطها مزيان، وغادي نبقى نزيد البنات 250 غرام ديال الزبدة ديال التوريق هذه ديال سميتو. عندي هاد الزبدة هادي، نتوما تقدروا ديروا حتى الزبدة ديال البواطه اللي عندنا في المغرب، احسن كيجي المذاق ديالها احسن. كنبقى نزيد بالطريف بالطريف هكا، كتجمع ليا الكريمة وكتولي عندي كريمه ديال الزبدة بنكهه الكراميل. عرفتي راه كتجي واحد المذاق واعر، كريمة سائله، crème chantilly غبرة مع الزبدة مع داك المذاق ديال الكراميل. غادي نزيد علبة من ال crème chantilly غبرة عاوتاني غنزيدها باش نزيد نجمع بها مازال الكريمه. عرفتي راه كيجي واحد المذاق خيالي، واحد عرفتي كريمة ما تشبعوش منها. جات فنه. كنتمنى تجربوا هاد الطريقة وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. واخا الطريقة كيديروها بزاف، يعني في الناس اللي عندهم علاقة بال pâtisserie وهذا راه عارفين هادشي، يعني عارفينه. صافي هنا كتكون الكريمة ديالي كما شفتوا هي وصلات، خديت هادي وصلاتني من ميغروس كما شفتوا في ظرف 20 دقيقة ما كاملاش وصلاتني. هاد القضية ديال ميغروس صراحة عتقاتني بزاف بزاف الحوايج، حيت ما كتكونش عندي بعض المرات شي حاجة كنشريها من الماركت وكتجيني حتى للدار، لانه مع الدراري ودا هبط شعل الطوموبيل، هبط سير اجي، والله ما كدير عليها ال demande عندك 10 الليرات كتخلصيها، بعض المرات كتخلصيها بعض المرات لا، على حساب سميتو، على حساب ال campagne اللي كيكونوا دايرين. كتخلصي 10 الليرات كثمن ديال التوصيل كتزيديها. صافي نزلت كريمة ديال الشانتي كما شفتوا معايا، وغادي ندوز هنا باش نوجد الكيك ديالي. في الكيك البنات عندي déjà اصلا هاد الكيك واخداهم من بيم، كما قلت لكم واخداهم على قبل حيت الا بغيت ندير الكيك la crème وهذا غادي يخصني معنا. صوبت الكيك في نفس النهار، هادشي علاش كانوا عندي هادو بلا ما نصاوب الكيك الجينواز ولا ما احتاجيتش نصاوبها. كنت غندير بالجينواز ديالي، كنت غادي نصاوب الجينواز ليلة قبل او نصاوب الكيكه بالليل مثلا ليلة قبل. صافي كنسقي سوا بعصير برتقال، فانتا ولا اللي عندكم، كتسقيو الكيك وكديري قطعه من الكريمه. كندير هذوك الحبيبات البنات فيهم الشوكولات وفيهم بحال البيمو، المذاق ديالهم زوين وهشيش كيجي يعني هكا في الكيك. وكندير داك الصوص ديال الشكلاط الكراميل اللي حضرت مع بقيت في النكهة ديال الكراميل. وصافي كنستمر هكا، كندير طبقات كبيره، يعني غادي تجيني الكيكه عالية شويه. وصافي غادي تشوفوا معايا الطريقة باش غادي نزينها بدوك العجينة ديال دوك ال dessin ديال السكر اللي كيكون قابل للاكل، يعني قابل للماكله. غادي تشوفوا الشكل كيفاش غادي يجي ان شاء الله. كنتمنى الفكرة تكون نالت اعجابكم. هنا الطبقة الاخيرة درتها ونسيت ما سقيتهاش، يلا بديت كندير الكريمة وانا ندور نبدا نسقيها. وصافي وكملت غطيتها بالكريمه كاملة، وغادي نكمل فيها التزيين. واخا التزيين ما عجبنيش وما جانيش مرضي نهائيا. المهم بنات، النتيجة لم ترضيني، ما عجبتنيش الصراحة الشكل، لان كنت دايرة انا غيكون شي شكل زوين. المهم هاد الفوقانيه هكا جات زوينه، ولكن التحتانيين اضطريت انني نخلي ليهم هاد الاطار باش نقدر نحلهم، لانه كلهم تقطعوا. ها نتوما كلهم تقطعوا. صراحة هاد اللعيبة هادي ديال السكر حساسة بزاف، ها نتوما حساسة بزاف، داكشي صعيب شوية يعني باش هذا خاص يديك يكونوا ناشفين والا كتخسر. دابا هادو راه بداو كيكرموا، خصني نزرب عليهم دابا نصاوبهم صافي. المهم جا الشكل بحال هكا. المهم le thème ديال سميتو صافي، والمذاق، المهم المذاق راه روعه، المذاق راه شي حاجة واو. صافي غادي نديرها في الثلاجة وغادي ندوز باش نحضر الكيك الثانيه. صافي هادي سالات. المهم بنات، كما شفتوا الكيكه الثانية غادي ندير لها حتى هي نفس الطريقة ديال الكيكه الاولى، غندير لها كريم. المهم هنا راه زدت الكريمة حيت كانت سالات ليا هادي، وعاود زدت الكريمة عاوتاني، وهادي عندي في الموف، الاخرى كانت عندي في ال rose. نفس الطريقة البنات حتى كنكمل عاوتاني حتى هي كاع الطبقات اللي عندي. النهائي ديال كيكاتي هذه ديال هذا بحال ال glace، هذا ديال على هاتي الكاميرا خصني نقادها، هذا على قبل غدا، على قبل الضيافي ديال غدا، وهذا على قبل ها انتم هذه هي اللي غندي اليوم، وهذه غادي نقسمها على 10، غادي ندي لختو شوية والماما شويه، ماشي شويه، كل واحدة على حسب كل وحده ندي ليه طريف، وغندي لها جارتي هذه مسكينه، انا عارفه ما غاديش يحتفلوا داكشي، يعني حيت يمكن امكانياتهم ما تسمحش لهم، فقلت نصاوب كيك وندي لهم منها. داكشي علاش غادي نقطع هذه وندي لهم منها، يعني نقسم عليهم بثلاثة، انا واختو وهاد جارتي. بنات بدينا كنلبسو تما، احمد كيبدل الرزقة الكيفانش. يلا اش الرزقار، واو شوف الرزقار كيفاش ولا كيفاش جا، واخا ماشية له سنينه. سير هكا. اوه هادي راه سميتهم شوميزه في هاهي في الازرق، دابا بانت في ال bleu marine، ياك ال bleu marine هذا واقيلا، والله ما نسيت على الالوان، حنا اش كنقولوا لهم؟ هذا اللاجفرت اختي، نبقى نقول لكم بالتركيه اللي حصلت نقولها بالتركيه. هذا اللاجفرت. المهم هما ال thème ديالهم بين الازرق واللاجفرت، جميع يعني اي واحد اختار شي لون يختار جميع كي كنقولوا ليها الاجناس ديال داك اللون، يعني ton sur ton. داكشي علاش هما اختاروا يعني كان الازرق ال bleu marine كلشي مخلط، وانا كان عندي ليموني، وهذا انا وكيفاش ليموني، وخا ليموني مداير. مثلا ما درت لا مكياج لا والو، درت غير هاد ال brillant هذا فوق عيني صافي، وشعري اصلا مع دوشت نشفتو، ماشي نشفتو خليته ينشف راسو، درت له سبراي وصافي جا بحال هكا. ما بغيتش اصلا نصاوبو، هو باقي ما ناشفش مزيان مزيان، ما بغيتش ندير ليه سخونيه باش ما نحرقوش صافي. اصلا بحال هكا بلا مكياج والله الا مخيرة. ها انتم مع الشفران، الشفران اصلا ما كيخليوكش كاع محتاجه للمكياج صافي. دابا شي دخلت لي في عيني شتو، ايوا صافي يلا حنا واجدين. غادي ملي غنمشي تما من بعد غادي نحيد هاد اللعيبة وغنلبس عليا تريكو، لانه ما يمكنش نجلس بها اصلا ما مريحانيش، وحيت اضطريت انني ما عنديش شي لون، ما عنديش شي كسيوه في لون الليموني من غير هادي، داكشي علاش لبست هادي. اما في الاصل الكتوب ديالها مريح، ولكن مزيره عليا شوية في هذا. مع عاد كليت خرجت عندي الكريشه عاوتاني. يلا كيضحك عليا الشعيبه راه كيفهم كلشي. بلان درت هكا الجوج هكا، غير هكا ابيض شفاف وبصراحة غير ملمع صافي. قطعت هذيك الكيك، دابا غادي نوزعها ومن بعد نديو الكيك ديالنا حتى هي شي كفته اللي درت وصافي. هذا ما كاين. جايبين قشاقشنا، جينا يلا هبطنا، جاو صحابنا الاخرين جاو، دابا بقينا هنا. Arabayı ileri alacağım. شوف البنات، القهوي الحمار، انا هذا ديالي صدقنا حنا اقل وحدين. Geliyor mu? Bak burada, gel buradan da çek, gel gel. Nasıl geliyor bakayım? Aa, gelişe bak. هذا اختار الاسود. Gelin gelin, bir bak Arife. Uzaktan zaten her şey siyah görünüyor. Kapkara lan, neredesin, görünmüyor. هو الاسود oldu. Hadi. Hadi geç. الكحل، ال gris، الزرق، الخضر، الليموني، الحمار، القهوي. من بعد البنات لعبنا كارطه، كنا لعبنا كارطه، ولكن قبل الكارطه كنا لعبنا واحد اللعبة ديال كتحطي كلمة وعندك مثلا 6 ديال الكلمات ممنوع تستعمليهم وتوصفي ليهم هذيك الكلمة ولا ديك الحاجة، توصفيها لهم، وخاص الفريق ديالك يعرفها، فريق ضد فريق، وكنشوفوا شكون اللي كيربح. صافي هنا كنا كنلعبوا مجموعين كما شفتوا. وهنا والله ما كان في راسي الصراحة، والله ما كان في راسي. احمد كان عطى صاحبو الكاميرا وكان جاب لي زعما cadeau ديال سميتو ديال راس العام، واحد الزواهق، ولكن ما عجبونيش في الشكل ديالهم وغادي نبدلهم من بعد ان شاء الله، غادي نبدلهم. هنايا البنات كلهم جاو حدايا وكيضربوا في رجالاتهم وكيعايروا فيهم وكيغوتوا عليهم زعما حيت احمد شرا ليا cadeau وما شراش ليهم، وبقاو كيعايروا فيهم وكي Sen bu dedim bana ne aldın dedim, hiçbir şey almadım dedim. Ay. Anne bakayım. Bir dakika bir Almadım oğlum, biz sizi tatile götürüyoruz işte. Ne iş yapıyorsunuz? Niye bir kere tatil parasını ben bir sezon kazandım da çalıştım da şey yaptım? Allah Allah. O ayrı bir kopya yapıyor, yazık. Anlamadım, adam böyle yapıyor. O kadar laf saydık size hala. Korkayım ya. Ben ne diyorum, bu niye ceketi çıkarmıyor? Arabaya gitti geldi, boşuna mı gitti? Hayvan. İnsan öyle laf demeli mi? İnsan estetik, biz estetik bir şeylere Estetik getirelim. sözleri yaptı ben de. Benimki ıslak mendil polisine katıp da getirmiş. Yok, karnının içine mi katmış? Karnının içine sokmuştu. Yani laf diye verdi öyle. İnsan Hayır, anlardı. kibar demeli. Bak şu an hiçbir şeyden haberi yok. Yo, anladım. Nereden anladın? Dünden beri anladım. Dünden nereden anladın? Dedim ya bir işim var. Senin işlerin ne var ki zaten? Vay Bir be. dakika sonra Geliyor. Hadi balkona çıkalım. Seneye görüşmek üzere. Şimdi oyuna girelim. Çünkü yemekleri söyledikten sonra O şey yap. Ağla. Ağlayacak. Gökhan bak sana ne geliyor. pırıl pırıl olsun. Mama. Mama. Bekle. Benim kocam da hediye almış.